هسه شلون بالله؟ هسه يا وطنية، يا اي شي، يا وطن، يعني شو اسوي؟ استغفر الله. هاي شي حالة مصوب مصوب. هاي سيدتي، هاي ما وياي ام مني، اكو شي. ويك انت شنو؟ انت مطي؟ ويك وطنية ماكو، شلون بالله؟ اي بس سيدتي، بس اكو سحب. ويك مو كيكيك، وطنية ماكو. اي بس سيدتي، بس اكو سحب. ويك اثوي اثوي، انا مو ايسي هاي كيك، معناه من بيت ماكو وطنية ماكو. بيت ماكو. اي بس سيدتي، شوف اتحاد، ليش ما يروح انا وياك؟ ما هاي صاحبي، هاي كيك هاي الوطنية شنو؟ تعال وياي، يلا. اي والله انت شنو؟ انت ما اعرف شنو. الله، ويك اثوي اثوي، يلا امشينا امشينا، يروح امشينا، يلا. عمي انت شو؟ انت الوطنية كيك عمو تيسي. ها سيدتي، شنو؟ ها انت عيمة ايش تسوي؟ شوف سيدتي، انا عندي حل، ليش ما اي حسد ما اي يجو عينه. ها سوني سوني سيدتي سوني. عافية، عاست ايدك. ويك انت اسوي، ويك اسكت يا السفاق متى براسك. هو اساسا صاحبك كيك تعي وامتك ومتى صاحبك. انا سوسي.